السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت ندير واحد الوصفة ديال الدنجال فايته لاحاها في اليوتيوب، قلت نعاود نشاركها معاكم. هانتوما كنجيب الدنجال كنغسلو، درت ثلاثة دنجالات مع كبار. كندير الفلفله، ها هي جوج فلفلات حمرين، الا كانت عندكم كبيرة كديروا وحده، وجوج فلفلات صغار ديال خضرين وجوجات حمرين وبصيله، وكنحك مع جوج مطيشات وثلاثة الفصوص ديال الثومه، ها هما ثلاثة الفصوص ديال الثومه، شوية الزيتون بلدي للتزيين. كندير انا شوية الحامض، حامض بلدي، العطريه، كندير شوية التحميره، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال الكمون، على حسب الذوق، شوية الملحة، معلقه ديال صغيرة ديال الفلفل الاسود. صافي تنحك جوج مطيشات معاها وغنبدا معاكم دابا. بسم الله. انا غادي نبدا معاكم بالبصله، ها هي البصيله نحكها في هاد الغليظة. بسم الله. هانتوما انا حكيت البصيله، شفتوا؟ ها هي. دابا غادي نبدا نحك جوج مطيشات، غادي نحكهم تا هما، نحكهم في هاد الغليظة. بسم الله. هانتوما انا حكيت المطيشات تا هما، هانتوما شوفوا خرجوا لي واحد الكمية مزيانه. غادي نبدا الفلفله حتى هي. بسم الله. هانتوما شفتوا راني كنحك اللب ديالها، هانتوما بحال هكا. هانتوما شتي كتبقى غير الجلدة كنحيدها. هانتوما شوفوا دابا انا غادي نحك هاد الخضرة حتى هي. ها صافي انا غادي نكمل كلشي وان شاء الله نرجع معاكم. صافي دابا انا حكيت البصيله، حكيت مطيشه، حكيت فليفله، باقي لي هاد الفصوص ديال الثومه ثلاثة وانا نحكهم. بسم الله. صافي دابا انا ساليت la sauce ديالي، انا حكيت الثومه حتى هي. بسم الله. نخويها في هذا البانيو باش نصيب كيفاش نخلط. تفصيل صغير. نزيد شوية القزبر المعدنوس. حتى الطريقة راه كتجي واعرة وكتجي زوينة. العطريه ها هي مليحة، وسكينجبير الخرقوم والبصار الكمون. كنزيد شوية الهريسه على حسب اللي بغى الهريسه يديرها واللي ما بغاش الهريسه ما يديرهاش. المهم كيجي بالحار كيجي زوين. معلقه كنعصر واحد شوية الحامض مع الدنجال، راه كيبغي الحامض. بسم الله. غير الربع ديال الحامضه كنعصرو، ها هو هكا. صافي دابا ندوز صافي دابا انا نحيد الدنجال، نحيد ليه هاد الجنيبات بحال هكا. انا غسلته ونقيته مزيان ونشفته. هانتوما عرفتي الطريقة راه كتجي واعرة وكتجي بنينه، كيجي الدنجال زوين، طريقه واعرة. كتقسم الدنجاله، نقسم هاد الدنجاله بحال هكا على 4. بسم الله. هانتوما صافي بعد ما قطعت ندير هاد الزويتينات بلديات، نديرهم هكايا معاهم. عرفتي ما نقولش لك كيفاش يجي. غنزيد واحد شوية، واحد نص كاس تاع الماء شللت به لديك العطريه وداك الشيء، غير شوية ما كاملش حتى نص كاس. ما هي مطيشه كتطلق الماء والفلفله تطلق الماء. صافي دابا انا غادي نسد عليها. انا شعلت البوطه، دابا انا غندير عليها البوطه بحال هكايا مجهده شويه، ولكن ملي غادي تسخن ليا، تسخن الكوكوط، غير تبدا تغلي واحد شوية وكنطفي عليها البوطه على طفيه، كنقص عليها البوطه مزيان ونخليها طيب على خاطرها، وغادي نرجع معكم. ها نتوما المشاهدين ديالي، ها نتوما هاد الدنجال ديالي طاب، شوفوا كيفاش جا. ها نتوما راه جا ملبي وخاتر وجا يشهي تبارك الله. بسم الله، غادي نبدا نوجدو معاكم. بسم الله. ها نتوما شوفوا la sauce تبارك الله كيفاش جا، جا خاتر وجا زوين. ها نتوما نحطو بحال. ها نتوما المشاهدين شوفوا الدنجال ديالنا كيفاش جا. ها نتوما راه جا مخاتر وجا زوين وجا ملبي. وهاد الوصفة راه زوينة على الطريقة اللي ديال الدنجال بحال هكا، كيجي واعر وكيجي زوين. كنرافقوه مع واحد الطورطه ديال البطاطا والبيض. هانتوما شوفوا كيفاش جات. هذه البطاطا سلقتها، والبيض درت فيه البصله ودرت فيه الربيع ودرت فيه شوية الكمون وشوية الابزار، ودرته في تتشحر في المقله شوية وخويته على البطاطا. هانتوما راه كيجي واعر وكيجي زوين، كنقدموه مع هاد الدنجال. ايوا كنقول لكم عجبكم الفيديو دخلوا عندي وديروا لي j'aime، وكنقول لكم تبارك الله عليكم وبسلامه عليكم، الله يخطيكم، الله يسهل عليكم ويسهل علينا ويسهل على جميع المسلمين يا رب. هانتوما شفتوا كيفاش جا خاتر وجا زوين، عرفتي والله الا جات ريحته كتشهي. هانتوما شوفوا لاصوص عقاد ولا تبارك الله على مزيناتو. هانتوما.